شل هادي راه بزاف عشيري. في 2022 الدراري غادا تبربر وبالمزيان. في 2022 غادي نوجدوا لكم اي فريخات بغيتو ويوصلوكم حتى للدار. 2022 كلشي غيربي الفراخ في المغرب. بغيتي مدريسي مرحبا، بغيتي انت تدريسي مرحبا. النقطة اللي مهمة وبزاف في هاد لو سيرفيس ديالنا الدراري هو لو سويفي. كنتبعوا وسط الفريخ، يعني ما كنخليوش كتقاتل منك الفرخ ديالك. اشنا هو اللي عندنا زي وعلاش تشري من عندنا حنايا وشنو اللي غتلقى عندنا وما غتلقاش عند الناس الاخرين. واش الدراري واش الدريات معاكم ياسير؟ انت بلاتي عشيري، انت فين هو بوبيز؟ بلاتي انا جاي. بوبيزه زوينه بغيتها. اش اخباركم الدراري واش اخباركم الدريات؟ نتمنى نتوما تكونوا بصحه جيده، لا نتومايا لا الفريخات ديالكم. اش اخبارك يا بوبيز؟ كلشي مزيان؟ غير بويسه انت زعما ما كاين والو زعما. كيف ما شتي الصوت في المينياتور وكيف ما شتي في البدايه ديال الفيديو اللي هي الانترو، 2022 وصلات وكيف ما كنت موعدكم الصوت في انستغرام فيسبوك في تيك توك كنقول لكم الدراري في 2022 غنديروا لكم شي حاجه سبيسيال. في 2022 غادي نوفروا لكم كاع داكشي اللي غتبغيو. وها 2022 الصوت وصلات وعلى الابواب واجي نقول لك لافير. ولكن بلاتي قبل من هادشي كامل الدراري فريمون بغيت نشكركم الله يرحم الوالدين على انستغرام الدراري. وصلنا ل 50 كا وكيف ما كنت موعدكم اون فوا نوصلوا ل 50 كا احسن كيف واي عشيري. دونك باش تشارك الكيف واي ان شاء الله غادا تبدا هاد الويكاند الجاي ان شاء الله. باش تشارك الصاد حاول تدخل انستغرام وتابونا، جايه كيف واي واعره وفي المستوى. اش غادي يكون الصاد في 2022 وشنو الجديد؟ شو جديد؟ 2022 الدراري كنت واعدتكم باللي غادي نولي نوفر لكم فريخات مدرسين انسيباغابل كالوبسي بيروشا كوليي المولينا البيروكي علاش لا. والواعره في هادشي كامل غادي نوفر لكم حتى الوليدات، الناس اللي باغيين يدريسيو راسهم. الا بغيتي الصاد نتكلفوا ليك اننا ندريسيو ليك كنشريو وليدات نكبروهم ندريسيوهم وملي وجدوا نعيط لكم ونوصلوا لكم الفريخات حتى لعندكم. ولا بغيتي الصاد وليدات صغار انت تدريسيهم انسيباغابل كالوبسي مولينا بيروشا كوليي وحتى بيروكي علاش لا. غادي نوفروا لكم الصاد هادشي كامل باذن الله. وفي هاد لو سيرفيس هذا غادي يكونوا معنا لا تيم كامله. تعال عشيري تعال عندي زيد. السلام عليكم الدراري، السلام عليكم الدريات، معاكم بوعه طويلي. واش لا فامي مرحبا بكم عندي سي بلوغ. دونك الدراري لو سيرفيس اشنا هو واش نشرح لكم بالديتاي. لو سيرفيس الدراري هو غادي نوليو نشريو وليدات بالجمله ندريسيوهم نوكلوهم نكبروهم نعلموهم انهم يوليو سوسيال مع الناس ونوصلوهم الصاد حتى لعندكم. وهاد العمليه زيد عشيري كيتكلف بها السي معاد شخصيا. مرحبا بكم. كنديروا لا ليفريزون في كازا وفي كازا لي ريجيون كاملين وان شاء الله غنبداو نديروا المغرب كامل قريبا. دونك حاليا الدراري حنا مقتصرين على كازا والنواحي ديالنا باش ان الفريخ يوصل اون بون ايطا اي اون بون سونتي، يوصل الفريخ مزيان ما يمرض ما والو في الطريق. ثاني حاجه ان شاء الله راه حنا كنقلبوا على شي شركه اللي تكلف لينا بلا ليفريزون ديال لي زانيمو. دونك الى الصاد كان شي شركه كتفرج دابا صيفطوا لنا ميساج الصاد وتبداو تصيفطوا لنا الفريخات اللي مدريسين وحتى الوليدات حتى المدن الاخرى. هذه الاولى. دونك ندريسيو لك نكبروا لك الفريخات ونوصلوهم حتى لعندك الا كنتي في كازا وفي النواحي د كازا. دونك بالنسبه للناس اللي اور كازا اللي عندهم لا ديسپونيبيليتي انهم يجيو عندنا موتوريزي ولا يقدر يجي في الكار ولا في التران مرحبا بهم. نقدروا نليفريو لهم حتى لاكار ديال التران ولا نتلاقاو معاهم في شي بلاصه ولا يجيو عندنا بكل فرح. كيف ما كتعرفوا الدراري راه كتمشي عندهم المحل ولا اي واحد كيقول لك شوف انا الفرخ نصيفطو لك للمريخ. هو علاش كيقول لك هكا؟ حيت سي بون صاد شد فلوسو الله يجعلو هذاك الفرخ يوصل محرحر. لا صاد حنا ما عندناش هادشي. كنقلبوا على الصحه ديال الفرخ قبل من لو كليون عشيري. يعني المناطق اللي بعيده هنا صاد ما نقدروش نديبلاصاو لهاد المناطق. داكشي علاش كنقلبوا على شي شركه. ولكن اون فوا غنلقاوها غادي نونغلوبيو ان شاء الله المغرب كامل عشيري. وبركه من العضاج واش كيدير؟ ريح الصح. واش غتريح ولا ما غتريح؟ ريح شويه. اشنا هو اللي عندنا زي وعلاش تشري من عندنا حنايا وشنو اللي غتلقى عندنا وما غتلقاش عند الناس الاخرين. اول حاجه الدراري كنسهروا على السلامه ديال الطويرات، كنشريو وليدات دو كاليتي. ثاني حاجه كنحاولوا الصاد نوكلوهم ماكله مزيانه باش ان الفريخات يكونوا اون بون سونتي. ما تنساش الا الوليد طلع لا باز ديالو او البديه او الديماراج ديال الوليدات كان مزيان كيكون الفريخ الصاد باحسن حال. ثاني حاجه الصاد كنبيعوا لكم الفريخات بالوريقات ديالهم الدراري. هذه الصاد شي حاجه اللي ما غتلقاهاش بزاف في البلايص. اون فوا كنبيعوا لك الفريخ كنبيعوا لك بهاد اللعيبه هذه. اول حاجه الدراري الورقه التعريفيه ديال الفريخ. ما كنبيعوش الصاد فريخ في النوار، كنبيعوا الصاد الفريخ بالكاشي ديالنا بالمعلومات ديال الفرخ لاج ديالو لو سيكس جميع الامور اللي غادي تحتاج. ثاني حاجه الصاد اللي كيخاف
كيخافوا منها الناس بزاف هي ملي كيشريو الفرخ ما كيعرفوا ما يوكلوا، ما كيعرفوا كيفاش يتعاملوا، اش نعطي في الماء، اش ما نعطي، شنو الماكله. حنا هنايا الصاد كنعطيوك نظام غذائي وجميع النصائح الغذائيه. مثلا هنا نظام غذائي من 2 حتى لحد. ثاني حاجه اشنو اللي تعطي الفراخ مزيان ليهم واشنو ما تعطيهمش اللي ما مزيانش ليهم. ها هي هنايا هذه النقطه الثانيه الصاد. يعني غنهنيوك من انك تبقى تقلب في يوتيوب او تسول الناس او تسول البيع والشراء اللي باع لك الفرخ هو اصلا ما عندوش الوقت لهذا الشيء. والورقه الثالثه الدراري والمهمه هي ليجيان ديال الفريخ وديال لاكاج. كيفاش انك تقدر تهلا في الفريخ ديالك وانه ما يمرضش وما يموتش، وكيفاش تحافظ على النظافه والصحه ديالو. هذه حتى هي الصاد كتكون مع لو دوسيي ديال الفريخ. دونك هادو الصاد من الامور اللي فريمون مزيانين وبزاف. كدير الفريخ بالدوسيي ديالو بالامور ديالو. يعني اي واحد وقف عليك خويا هاد الفرخ هذا منين ولا كذا ولا كذا كتلقى الفريخ ديالك اون ريغل الصاد وما عنده منين يشد. ولو بوين فور اولا النقطه اللي مهمه وبزاف في هاد لو سيرفيس ديالنا الدراري هو لو سويفي. كنتبعوا الصاد الفريخ، يعني ما كنخليوش كتقاتل منك الفرخ ديالك. كاين هادشي الدراري ولا ما كاينش؟ انتوما دونك الدراري هذه من النقطه المهمه اولا من لو بوين فور ديال لو سيرفيس ديالنا انك ملي كدير الفريخ ماشي كنقولوا لك الصاد الله يعرض لك السلامه والله يخلف عليك، لا عشيري كنعطيوك النيميرو ديالي انا ولا ديال معاذ ولا ديال المهدي واحد فينا، وديك الساعه اون فوا كيطرا لك اي مشكل اي لعيبه طرات الو السلام عليكم ياسير، والى اقتضى الامر الصاد وطرا شي مشكل غاف كنجيو حتى لعندك ونحلوا لك المشكل. شي حاجه واعره ديال الدراري ووريني شكون غيدير معاك. راه هذا سي لو بروميير سيرفيس ديال الطيور في المغرب اللي داير بحال هكا، راه ما كاينش عشير. وهذا الشيء كامل الصاد بوغ لو بيان ايتر ديال الفريخ اولا ديال مولاه ثانيا. يعني الصاد كنديروا لك ان اكومبانيومون فروم ياسير فلوجز. شي حاجه واعره الدراري وما غاديش تندم على هاد لو سيرفيس. فين غدوز هاد لا كوموند اولا فين غادي تدوز الكوموند ديالك اولا منين غادي تشري؟ غالبا انستغرام ياسير فلوجز، معاذ طويلي، مهدي فلوجز. دخل عند اي واحد فيهم الصاد ودوز لا كوموند ديالك. مرحبا عشيري. هذا هو البلان الدراري. نتمنى انك تكون استفدتي، نتمنى انه يكون عجبك الفيديو. السياسات لو سيرفيس ديالنا و2022 اش غادي يطرا فيها صافي بزاف لعيبات زوينين جايين. اش بالك اخي معاذ؟ ان شاء الله 2022 ان شاء الله غنبرعوكم صافي كملتي الفيديو ديالك؟ سي بون. عندك ما تضيف انت؟ لا سيدي الرئيس زيد المحضر. وواحد البوان الدراري بغيت نشير ليها اللي مهمه بزاف بالنسبه للناس اللي كيكونتاكتيونا وكيلقاو الضغط شويه كنتعطلوا عليهم باش نجاوبوهم بنهار ولا بنص نهار. غير سمحوا لينا راه كيكون شي شويه الضغط حيت هاد لو سيرفيس اول مره غادي يدار في المغرب. دونك كلشي باغي سمحوا لنا بزاف الدراري وخليوكم معنا. راه كنديروا الماكسيموم بوسيبل باش نوفروا لكم كاع داكشي اللي بغيتو. دونك هذا هو البلان الدراري. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، تكونوا عرفتوا شنو هو لو سيرفيس اللي غيدار في 2022. شي حاجه زوينه، شي حاجه جديده، شي حاجه اللي عمرها ما كانت وحنا غادي نديروها ان شاء الله. هذا هو البلان. كان معكم ياسير، كان معكم مهدي فلوجز، وكان معكم معاذ طويلي. كنبغيوكم ان شاء الله في راسكم. تا شكل طاحتي ليا الكاميرا. هذا هو البلان. تهلاو ليا براسكم ان شاء الله في طويراتكم، تهلاو الحيوانات اللي كتربيو. كان معكم ياسير، كان معكم بوبيز زوينه. بوبيز